السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في تمام الصحة والعافيه. اخوان، المرة اللي فاتت كنا هضرنا على البيكير BR 49، الحمد لله اللي لقات اقبال من عند الاخوان اللي كيتفرجوا فينا. هذه المرة ما جيناش نهضروا على الماطر، جينا نهضروا على الكاسكات ال BYD. الاخوان، شركة معروفة الاخوان ب la qualité ديالها وبالجوده ديالها. خليكم معنا ما تمشيو فين، مور ال intro ان شاء الله نبينوا لكم شكيلات زويونين. مور ال intro ان شاء الله نهضروا على المميزات والخصائص ديال هذا ال casque هذا وعلى الثمن ديالو الاخوان في الجملة وفي التقسيط. خليكم معنا ما تمشيو فين. اخوان، نبداو بهذا الموديل هذا، اللهم بارك. شوف كتجي ال BYD باش كتعجبني بالصالون finition، اللهم بارك. ضرب ليا ال finition نشوف كي دايرة finition الاخوان، صوالين فيها واعر مشبك ديال الصيف الاخوان. الحاجة اللي كتعجبني فيها زوينة، الصالون كله démontable، كله كي démonta الاخوان، يمكن لك تصبنو كامل، كيولي يمكن له يتصبن. فيه البلاصة ديال les appareils Bluetooth، ضرب ليا على البلاصة ديال l'appareil Bluetooth فين كتحط، فين كيخرج ال fiche ديالها الاخوان. الصالون ديالو باش كيعجبني كيجي semi-cuir من هنايا. شوف ال cuir، شوف zoomer ليا على qualité ديال ال cuir الاخوان، zoomer zoomer zoom. التكايه ديال العنق اللهم بارك في الصفر كترتاح اخوان. Casque نعطيه 10 على 10 انا بامتياز. فيه زيد ورينا الفلترات ديال الريح، ورينا الفلترات ديال الريح. شوف الفلترات ديال الريح بالنسبة للناس اللي كيسافروا، الناس اللي كيمشيو لمدة طويلة، دايرة فلترات ديال الريح. ها انت ضرب ليا الفلتر ديال الريح الاخوان. هذاك اخويا هاك الضخامة. شوف الفلتر ديال الريح كيفاش داير. Casque الاخوان فيه مميزات عالية. شوف فلتر ديال الريح اللور، شوف فلتر ديال الريح اللور، شوف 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 شوف. Casque صحيح اللهم بارك. زائد كيجينا بموديلات زويونين، الناس ديال الفخامة. الكحل mat double visière حتى هي في الكحل fumé. انت الاخوان شوف كيفاش كيجي. شوف هذه الناس ديال الفخامة عاوتاني، الناس اللي كيعزش عليهم الزواق، عزيز عليهم ال simple. فراه عندكم ال gris، عندكم ال gris ناردو، عندكم الكحل mat. الناس ديال الزواق. انا حبيبي شوف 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 الكركاع فوق يا عمو. شوف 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 الكربون اللهم بارك. شوف الزواق كي داير. هذا الموديل بالضبط عجبني. ارى لي اخويا ال gris ناردو بالزرق والاحمر المشعشع. ضرب لي على اللوغو ديال الطاليان اللهم بارك. هذه double visière بيضاء الاخوان، ها هي ال visière الاولى الكبيرة، ال visière الثانية الاخوان ديال الشمس. راه كتجيب الكحل كما ديما. شوف لي الموديلات كي دايرين، شوف اللهم بارك. الثمن راه غيصدمكم، الثمن ملي غنقول الثمن كلشي غادي ي commander. ضرب لي على ال pistache في ال gris والكحل. حتى اللوينات اللي كيختاروا les designers ديال BYB صراحة ما عندي ما يسالهم. Double visière بيضاء. ضرب لي على الناس ديال ال brillant، الناس اللي ما كيعجبهمش ال mat ال brillant. شوف ال brillant اللهم بارك. شي R1 في هذا اللون هذا، وضرب مع هذا ال casque deuxième casque deuxième place. شوف كي داير اللهم بارك. شوفوا هذا الشكل عاوتاني ديال BYB pistache في الكحل وال gris مغلوق، نقيطات بويض كما كنقولوا ديما. الصفايات ديال الهواء، صفايات ديال الهواء من هنا ومن هنا les filtres كما كنقولوا. شوف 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 غير الساروز ديالها كي داير. شوف شوف القفيل كي داير، السلاسة في كلشي في كلشي في كلشي عندهم اللهم بارك. شي حاجة اللي زوينة. نشوفوا هاد ال gris ناردو. شوف الاخوان هاد ال gris ناردو، شوف ال gris ديالها brillant كيفاش كيجي métallisé فين اللهم بارك. تشوف كتبان لكم واحد النجيمات، ما عرفتش يبانوا لكم في الكاميرا ولا لا، mais واحد النجيمات كيجيو واعرين فيه. ماشي gris ناردو عادي ولا ال gris اللون زعما شهاب ولا شي حاجة، لا كيجي داكشي ناضي métallisé الاخوان. الصح والعمل. هاد ال BYB الاخوان انا ديما كنبيع الصراحة، كنصح بها client. شوف الكحل، شوف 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 le noir، العشاق ديال الكحل عاوتاني. Double visière حتى هي بالكحل. شوف تبارك الله، شوف تبارك الله بياسه، تشوف فيها وجهك. ها انت اخوان راه كنبيعوا بالجملة والتقسيط، كنبيعوا حتى l'appareil ديال البلوتوث راه كتجي معاه. L'appareil ديال البلوتوث كاينين بزاف الانواع، ما حنا كنخدموا بهادي. ديال ال wireless راه هي كتركب ليها الاخوان، كتجي خطيرة. الاخوان هذه راه تصلح، كان عندك Timex تلبسو ويعنيك، كان عندك Tracer تلبسو ويعنيك، كانت عندك ال R1، كانت عندك الكوازاكي. الاخوان اي موتور يصلح ليه، الشينوا والموتور ديال الشينوا والموتور العاديين. تحية الاخ الشينوي مدينة فاس، تحياتي. الاخوان زيدوا تشوفوا معنا الموديلات الاخرين اللي كاينين. وراه الاخوان هاد ال BYB راه كنبيعوا بالجملة والتقسيط الاخوان، والاثمنه جد مناسبة. راه الاثمنه اللي قلت لكم الاثمنه راكم تصدموا. تخيل معايا هاد الجمال هذا كامل بهاد la finition بهاد الخدمة هذه الاخوان. شحال نديروا له السي بدر؟ شحال نديروا له؟ نديروا له 400 درهم بلا livraison في المغرب كامل. نقصوا شوية خليوها ب 350 درهم مزيانه. واسمع تا قلتي انت بركة 330 درهم la livraison المغرب كامل، فين من طنجه حتى للقويره، فين ما كنتي يوصلك ال casque ديالك 330 درهم. وصحاب الجملة عندنا العروض ديالهم خاصة والاثمنه ديالهم خاصة. انا تنبيع لك ثمن الجملة بال détail، ثمن الجملة بال détail الاخوان. ارى لي تشوف les marques وحدين اخرين اللي عندنا. فراه عندنا ال Racing الاخوان، هذا كله شبعان كربون اللهم بارك. شوف casque كي داير، شوف كله كربون، كله كربون اللهم بارك. حتى هو الصفايات في جنيبات ديال الهواء، حتى هو double visière. زيد عندي السي بدر يشوفوا الناس double visière، هذا كيجي double visière automatique ماشي manuel، انت ما كيتجرش من هنا. حتى هو الصويلين ديالو نقي. شوف ديما فاس موطو كتجيب سلعه نقية، ما كاينش تخرشيش، ما كاينش شوية وصافي ولا هذه، كتجيب ديما كاسكات عاديين. هذه collection القديمة في ال BYB الله يعمر ليها الدار، خدمنا فيها مع les clients ديالنا. اخوان بالنسبة لشركة الموطار، تحية للناس ديال الموطار، عندنا السلعة ديالهم نقية اللهم بارك، حتى هي في la gamme moyenne ماشي في la haute gamme، في la gamme moyenne الاخوان. الناس اللي ما عندهمش، الناس الدراوش، فراه ال casque عندنا بالثمن، الثمن ديال الجملة والثمن ديال ال détail. فراه عندنا الناس اللي باغيين ياخذوا الجملة راه عندنا فيها هذا الموديل هذا، وعندنا الموديل بالاحمر والكحل، زومي عليهم يشوفوه. عندنا هذا الخضر ال pistache وعندنا الكحل بالاحمر. راه هو الاخوان ما وصلتوش، اعتذر عن قصر القامة. الاخوان كاين ال Replay معروفة وغنيه على التعريف. ال Replay حتى هي عطات في السوق صراحة الله، حتى هي كتجيب كاسكات زويونين. كاين عندنا هذا الموديل فيها الاخوان ما كتجيش double visière، صويلين ديالها راه حتى هو مزيان من الفئة مزيان. حاط هذا راه سيدي la gamme ديال ال Seven، عطينا ال Seven الاخوان هكاك يجي double visière miroir، حتى هي الصفايات، حتى هي من اللور كتجيب واحد الشكل اللي هو زويون وانيق. الصويلين ديالها لداخل كيجيب ال gris زوين حتى هي اللهم بارك. وحتى هي فيها la possibilité ديال ال wireless، ديال ال Bluetooth wireless. عندنا الاخوان les Samsonite. زيد عندي الناس يشوفوا فرصة ومناسبة. عندنا les Samsonite الكبارين بالنسبة للمطر ديال ال cinquième، وعندنا les Samsonite بالنسبة للمطر ديال ال quatrième. عندنا ال Samsonite ديال القدام وري للناس يشوفوا. عندنا جميع les gammes ديال les Samsonite الاخوان، وعندنا ال Samsonite ديال GS اللي بغاها راه كتجي sur commande les Samsonite ديال GS الكبارين. اخوان الحمد لله هادشي هذا اللي كاين، راه الخير موجود الحمد لله. كنبيعوا بجملة والتقسيط. المحل ديالنا راه كاين في الضحى ديال الزيتون، طريق عين شقف فاس. بالنسبة للنمره الاخوان 06 63 12 35 39، نعاودها 06 63 12 35 39. اللي بغى الاخوان شي حاجة يدخل يتواصل معايا في هذه النمرة، انا نخليها لكم هنايا. الله يعاونكم.